هذه واحد يقول مع رجال فقران. أكبر من فارة المسي اللي يقول. لا فارة المسي. وكل يوم أنت ما تجيب وأنت ما تسوي وأنت ما تحط، وأنا منين يا بنت الحلال، أنا منين؟ الله بلاني، الله سوابي بلاها به. المهم الرجال نفس له الله عز وجل برؤيا. الله أكبر. يجي رجال يقول تبى ريال فيه بركة ولا الف ما فيها بركة. يا سلام. ولا الف ما فيها بركة. تبى ريال فيها بركة ولا الف ما فيها بركة. يا الله والله يبي بركة. والدفع واجد والدفع. سكت الرجال. يوم قام، يوم انه قام الصبح يبي يشاورها، لا يا نار والله لا نعلمها. لا حول ولا قوة. وياخذ قبل يجي النوم، ما جاء نوم قال يا بنت الحلال استبشر الرجال، هذه علومي. وانا يوم رقدت جاني رجال يقول تبى ريال فيها بركة ولا الف ما فيها بركة. وانت وش تبي؟ قالت اخذ الف. اللي ما في بركة اخذ الف، اخذها الريال وش يسوي؟ قال يا بنت الحلال الريال فيه بركة، بركة الله ما هي بسيطة. اي نعم يا سلام. قالت لا تاخذه، وش يجيب وش يسوي؟ رقد الرجال وجاء الرجال بعد النوم. ما شاء الله. قال علمك تراني بعطيك بكره. تبى ريال فيها بركة ولا الف ما فيها بركة؟ اختار. يا سلام. اصبح الصبح قالت جاك، قال جاني. قالت بكره لا تجي غريف معك. يوم ما زلت السنة. يوم انه رقد كحلان طال عمرك. قال ترى كنا اخذت الريال مع انا وياك اصحاب. مرة بعد. خليه ينفعك وهو برك. يوم انه رقد طال عمرك وجاء قال اختر. اختر. قال عطني الريال اللي فيه بركة. يا سلام. حلوة. الالف من اول تسوى. اي بالله. ما هي بلعب. جيب لها سيارة. قال ما عندنا ريال. بيع مواعينك وبيع عفشك. اي يا سلام. جمع لك ريال. الله. وان شاء الله انها تنطلق البركة. يوم قام الصبح لا لا هي فوق راسه. ها الالف وين؟ ما عندي. قال يا بنت الحلال الامر لا الريال بيجي ما بنبيع قدرنا ونبيع ما قالت وكلي فيك ما والله من قلة خاتمه، والله من قلة يدبره والله. اخذ الرجال عفيشه حرج عليه، يلا جاب ريال. الله اكبر. يوم جاء اخر النهار لما يشوف البركة فرقاها. ايه للريال معه ويروح القصاب له والله ما يلقى عنده لحم. اي قال القصاب فيه راعي سمك. يا سلام. يمكن تلقى عنده. يا سلام. يمكن تلقى عنده. خلص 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 قبل يخلص السوق. الله اختار له. يوم منه جاله والله عنده سمكة من امس ما تروح انت يا خربانة. اي كان ما عاد طيبة. قال يا ولد عندك؟ قال عندي هذه من امس. تباها ولا اخذتها لعيالي؟ اي. قال يا ابن الحلال هذه من امس ما في جي. قال تباها ولا بس كثر الكلام. قال هاتها هاتها. هذا الريال. ما هو بريال، قلنا الريال ما العاد يمكن عود له ولا بريال يمكن وزنه حوله. ثمن المواعيد. من طلع عمرك ويروح. يوم انه وصل البيت لا هي قدامه. ها قال جبت انت بشرت عشاء، وش نطبخه فيه؟ العشاء طالع مواعيننا والله هم فيه وجدك فلان نعرفه وفيكم ولا فيك وتعطيه لين له تعبان. لا حد حتى يقول طال عمرك يولع ناره بيشويها. يوم فكله فيها جوهره. الله اكبر. قال خير. حطها تحت الفراش. لولو. ايوه. تعشى وقت عشاء ما علمه، ما بالك عشاء. عيل. وقت ما بالك عشاء ولا بالك طاري ولا عفشي راح وانت وانا فقر وحالتي وش بدي وش خليت؟ يوم اصبح الصبح الرجال، اما الرجال اصبح الصبح الرجال يشلع. ويروح للسوق ويجي له عند تاجر، تاجر معروف، تاجر اللولو على المجوهرات قال يا ابو فلان انا عندي هذه ببيعها. قال انت ما انت بفلان؟ قال انا فلان. لا اله. قال يا اخوي انت فقران ما تلقى ريال، وهالحين هذه ما جابوها التجار حتى. اي نعم. هذه منين جبتها؟ سرقتها. انا باخذك للقاضي. لا اله الا. هذه ما يشريها لا حنا ولا. قال يا ولد هذه سالفتي كذا كذا. جاني رجال وقال تبى ريال فيه بركة ولا الف ما فيها بركة. التاجر فيه خير. اي فيه خير. قال خليك جنبي من يوم الريال حقك فيه بركة. ها؟ قال خليك عندي، ما شراها منه وخلاه يروح. قال انت لازم تشاركني في جوهرتك هذه. وتبارك، ويوم جاء على البيت لمع كل شيء وشارنا المواعين الزانه وجاب لها كل شيء. يا زين فرقاوه. ايه وحمالي يشيل بعد. لا طلع له زانه يا مرحبا. لا لو لا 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 تردها. لا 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 يا اخي لا. ايه راي يا اخوي والله يا اخوان، لو شوف المشاكل والحياة الزوجية لازم يجي فيها، لازم يجي فيها، لازم يجي فيها مشاكل، فأنت ما تأخذها بشيء وسلامتكم، وهذا اللي عندك.